السلام عليكم يا جماعة الخير، معكم عادل من قناة Infinite Game، واليوم رجعنا لكم بلعبة Mortal Shell. يا جماعة الخير اللي ما شاف الفيديو السابق يضغط هنا، فخلونا ما نطول بالكلام ونبدأ نلعب. Okay يا جماعة خلونا نضغط continue. اللي ما شاف الفيديو السابق يا اخوان روح شوف الفيديو على اساس تضحك علي وبعدها شوف هذا الفيديو، حلو؟ لان ذاك الفيديو يعني الفيديو السابق صراحة مردقنا زين ما زين، يعني الزعيم ما قصر فيني، ولكن الخطة يا اخوان اليوم الخطة ان نخلص على هذا الزعيم. اذا ما خلصت عليه انا امسح هذه اللعبة، ايوه ما بكمل العب هذه اللعبة، راح امسحها من الكمبيوتر. ف yes اليوم لازم اخلص عليه، اذا ما خلصت عليه بصراحة يعني راح اكره اللعبة والله. ف yes وتعلمت شيء جديد يا اخوان، تعرفوا ايش اللي صار يعني في الفيديو السابق؟ اني انا ما كنت يعني اصد، ما كنت اصد، كنت بس اسوي ذاك الميزة التصلب، ولكن ما كنت اصد. فاليوم تعلمت حركة جديدة، فعسى هذه الحركة يساعدنا، يعني عسى يساعدنا. يعني خلاص شفنا هذا المقطع، شفناه، فما يحتاج نشوفه مرة ثانية. ولكن يا اخوان ادعوا لي، ادعوا لي بالتوفيق. اليوم نحاول يا اخوان، بنحاول نقتل هذا الزبالة هذا. تعال يا حمار، تعال، والله العظيم طلعت لي قرون. اليوم انا زعلان قسم بالله زعلان، اذا ما قتلتك اليوم انا هذه اللعبة ما اكملها. يا حبيبي تعال تعال تعال، زين تعال اضرب. ايوه صديت الضرب يا اخوان، صديته، ابلع واشرب. لا لا لحظة، ما عندي استمنة، لحظة لحظة يا حبيبي، لحظة شوي شوي علي، شوي شوي، أنا تو بادي ألعب، فشوي شوي علي. لا لا ليش ما ضربته؟ Come on man، لحظة لحظة، come on يا أخي والله العظيم صديته. Come on، ما عليه، ما مشكلة ما مشكلة ما مشكلة شباب، والله العظيم يا أخوان قصد صدنا، لكن هذا الزبالة ما مو السالفة. ولكن بل لحظة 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 يا حبيبي، لحظة لحظة لحظة، ما عندي استمنة. ايوه تعال، يضرب تحت، يضرب كذا كذا، عليك تضرب كذا، ايوه ابلع ابلع، بيعاق السيف، okay، وبيجيني لما يجي كذا سوي ميزة تصلب ويبلع مساج ونشرد، ايوه كذا ونشرد يا اخوان. تو بيضرب كذا هذه الحركة، لما يضرب slam dunk سوي كذا وسوي كذا ويشرد، وانا ما عندي stamina، وانا رايح ملح. والله العظيم صديت، ما اكذب عليكم يا اخوان. كيف كذاك؟ ما يصير يا حبيبي، ما يصير تضربني وانا قاعد اصد، ما يصير. تعال تعال يا زبالة، sliding يا اخوان، sliding، ايوه بيبدا هذا الحركة الخايسة. تعال تعال يا حبيبي تعال، لا تسوي هذه الحركات، تعال تعال، بيعق السيف، انزين، وبيجيني ميزة تصلب، ايوه، وابلع ابلع مساق. لا ما لا في الضربة الثانية يا اخوان. Okay ما مشكلة ما مشكلة، بيسوي هذه الحركة، ايوه تعال كذا. انا اليوم I'm very serious، اليوم today I'm very serious serious، ايوه هو هذا الكلمة اللي كذا ادورها. لحظة لحظة لحظة، come on man، قسم بالله انا ما يصير يا اخي، ما يصير كذا يا اخي، ما يصير، ما يصير يا اخي يا زبالة، ما يصير والله. ايوه كذا صح، كذا صح يا مفروضا كذا يصير له، مفروضا ينام، مفروضا نام يا حبيبي. لا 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 لا، بيسوي ياك بخور، بيبخرنا، ايوه بخر يا حبيبي، بخر بخر، ما بيفيدك لكن بخورك ما اصلي. لحظة لحظة، okay بيجينا بيجينا يا اخوان، بيجينا، تعال تعال تعال، ايوه مساق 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 على السريع، مساق، ما 100 بيسه، ما 100 بيسه، okay تعال تعال، ايوه بيجيني كذا، اوه اخ سديت يا حمار، come on man، come on، ايوه ايوه شوته شوته، ايوه شوته، ايوه لافه شوته يا اخوان، لافه شوته، لافه شوته، بيجيني مرة ثانية، بيجيني يصاب، من وين بيجيني؟ ايوه ابلع، ايوه رجع ال health مالي شوية، رجعت ال health. شوفوا يا شباب، هنا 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 تبدا الصعوبة، هنا تبدا الصعوبة يا اخوان. لا لا، شوي شوي، هنا تبدا الصعوبة لما يتحول. تو هذا هو وجهه الثاني، اعطينا وجهه الاول، تو باخذ الوجه الثاني، الوجه الثاني اصعب شيء. okay، هنا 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 تكمن الصعوبة يا اخوان. فانا لازم اتحرك بسلاسة، اتحرك بذكاء. بدقيني ولا كيف؟ okay okay، عنده الحركة، لازم نحفظ يا اخوان، لازم نحفظ. لازم احفظ تحركاته. زين، بيجيني كذا. okay، بيجي sliding. لا لا، لازم احفظ، اذا ما حفظت ما بعرف كيف اخذ. لا اوه، والله العظيم صديت، قسم بالله اني صديت الضربة. ولكن وش اقول لك يا اخي، السيف ماله مس ماله هذاك شيء كنا درج يتبطل. يا اخوان كان بيضربني، انا ما مسيته يا اخي، ما come on، انا ما سويت شيء. okay، عنده ذا الميزة يا اخوان، عنده ميزة يطلع شوية من تحت الارض. ف we have to be careful، we have to be careful man، so we supposed to be careful. okay، هذا يجيني اها، بيعطينا sliding، حركة ال sliding، عنده حركتين sliding اتوقع. okay ايوه، بيجينا كذا. okay okay، ميزة تصلب، اول ما يسوي كذا عندي فرصة ضربه. لا، ما كان عندي stamina يا اخوان. اوه والله كنت محظوظ يا اخوان، كنت محظوظ، انا كنت محظوظ، كنت محظوظ. اضرب اضرب، ايوه اضرب اضرب، ابلع ضربه واحدة وشرد. مشكلته سريع. okay ايوه، اضرب اضرب، ضربه ثانية ويشرد. ايوه، الضربة الثانية ويشرد. okay، خلي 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 يضرب، خليني. ايوه، ابلع ابلع ابلع. ايوه كذا يا حبيبي، كذا كذا الشغل يا حبيبي. تبي يطلع، بيطلع الثلج، بيطلع ذا الفلوق. انزين، بيطلع الفلوق. فانا بقيس نها ورا، اشيك عليه من بعيد. لحظة لحظة، ايوه اضرب اضرب يا حبيبي اضرب. ايوه ايوه كذا كذا يا حبيبي. اوه كان بيضربني، جاي على سرعة مليون اخوي. انا ما ضربته، انا ما ضربته. لحظة لحظة، اليوم لازم اقتلك انت، اليوم انت لازم تموت. okay، وش بتسوي؟ يقول لي سويت كذا، سويت هذه الحركة. زين تعال تعال يا حبيبي، تعال تعال تعال، سوي لك الحركة، سوي لك الحركة. ما هذا، ما هذا، ما هذا، ما هو ذا. سوي ذاك الحركة، الحركة الثانية، أبغى الحركة الثانية يا زبالة، سوي. بدأ يذلني، بدأ يذلني هذا الزبالة. okay، ايش هذا الحركة؟ come on، بيجيب ذاك الثلج، الأشواك. يا اخوان ما بنستعجل، ما بنستعجل، بنلعب بذكاء. اوه، ثلاث ضربات يا اخوان، ثلاث ضربات عنده. ايوه ابلع من ابلع، انا بموت. اوه زي ما ضربني. okay تعال تعال، سوي لك الحركة. هو ذا الحركة اللي اتكلم عنها. ايوه هو ذا الحركة. شوف اول ما يسوي كذاك يبلع ضربتين وعلى طول يشرد، على طول يشرد. okay come on man، انا ميت، انا ميت. ما اعرف يا اخي، ما اتوقع بنقتل هذا الزبالة هذا. okay بيسويها يا اخوان، بيسويها. okay اوه كان باغي يضربني ترى. احسن ناخذ الفطر لان الامور ما طيبة البر. okay okay ابلع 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 واشرد اشرد، ابلع واشرد يا حبيبي. okay بيسويها مرة ثانية، بيسويها، بيسويها مرة ثانية. ايوه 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 كذا يا حبيبي، كذا كذا يا حبيبي. بديت اتدكي، بديت. Okay سواها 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 يا اخوان، سواها الحركة اللي كنت ادورها. ايوه حبيبي كذا اليوم يوم. لا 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 يا حبيبي، لا هدي هدي، انا ما كان قصدي انك غبي. لحظة لحظة، بيطلع الاشواك. تخلوكم هنا تتشوفوا كانكم في السينما يا اخوان. ايوه زين، فانا احس انه بيفاجئني، فها I have to be prepared. Okay تعال. Okay لا لا، ما هذه الحركة يا اخوان، ما هذه الحركة. اذا رحتوا له كذا بيفاجئكم ترى. Okay كيف الحركة؟ ايوه هو ذا الحركة، لما يرفع سيفك ذاك، لما يرفع سيفك كذا اللي هو اي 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 زبالة هذا الكلب. لا عرف يفاجئني يا اخي، قص علي قص علي هذا الحمار. Okay جاني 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 جاني، بيجيني يا اخي يا على بالي بيضربني. ثلاث ضربات. Okay ابلع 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 سريع. اوه لا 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 يا حبيبي. اخوان بناخذ الروح على اساس يعطوني health full. ايوه حصلنا ال full، health full. Okay ال full حصلناه، ال full، الفول والحمص. وابش لحظة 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 يا حبيبي هدي. شوف باقي له نص health يا اخوان، ما بعد ما سويت له شيء هذا الكلب هذا. تعال ثلاث ضربات. انا كنت بعيد، كنت واقف بعيد، فما استفدت من الحركة. Okay ابلع. خوفني، على بالي بيضربني يا اخي، على بالي يعني بيسوي ذاك الحركة من يعني يضربك من تحت. Okay تعال تعال، ما هذه الحركة يا زبالة، ما هذه الحركة. اخ ما سهل والله، ما سهل يا اخوان، والله ما سهل، ما سهل يا اخوان. لا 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 هدي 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 يا حمار. Okay ابلع ابلع، حاول تبلع، حاول تبلع. بيجيب الاشواك يا اخوان، بيجيب الاشواك. رجعوا الى وين راح؟ جلس هنا ورا، لا تتحرك اخوي، لا تتحرك، خليك هنا يا اخوان. ترى ما عندي فطر، ما عندي شيء يعني. I don't know man, I don't know. ما اعرف اذا بنقدر، ولكن بنحاول يا اخوان، والله بحاول. لكن كما قلت لكم يا اخوان، اذا اليوم ما قتلت هذا انا بمسح اللعبة، ما بكمل اللعبة خلاص، تعبت والله، تعبني هذا اللعبة. Okay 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 okay، come on man، ضربني وانا مسوي ذاك تصلب. Come on man، زبالة هذا، قسم بالله زبالة. ثلاث ضربات بيضرب. ايوه اول ما يضربني يبلع يبلع يبلع. يا حمار، come on. Okay سواها سواها، ولكن احيانا عادي يعني، عادي يضربك ترى، احيانا يسوي لك. Okay okay ابلع ابلع. ايوه سواها سواها فيني والله. ما اعرف يا اخوان، ما اعرف، صرت ما اعرف يا اخي، صرت ما اعرف ايش اسوي، صرت ما اعرف والله، ما عرفت ايش نقطة ضعف هذا الولد. طيب okay ابلع يا اخي. احيانا يقص عليك كانه يريد يضربك وبعدين ما يضربك، بس كذا يحسسك انه باي يضربك هو، لكن ما يضربك يعني. كذا عنده حركات ال surprising يعني. شو ايوه، شوف شفتوا كيف؟ يا come on man، انا ميت خلاص. شوفوا ال health مالي، وما عندي لا فطر ولا زبالة من فطر. يرفع الضغط. Come on come on come on، يضرب يضرب. انا ما اعرف يا اخوان، والله ما اعرف، ما اعرف ايش اسوي، والله ما اعرف يا اخوان. احسن اضربه ضربه، ما اعرف اضربه ضربه ولا ضرب. اوف come on، اريد اضربه ضربتين. مشكلته يفاقك يا اخي. Come on، وين قاعد تضرب يا حبيبي؟ وين قاعد تضرب؟ تبي يجيب ذاك اللي اسمه يا اخي، يا اخي اعطوني، لا اعطوني على الاقل اسمه هذا فطر يا اخي، ما ينفع كذا، ما ينفع زباله، اعطيني فطر. شوف انت health مالك كيف يا اخي، ما يصير كذا يا اخي، يا اخوان ما يصير والله العظيم ما يصير هذا. Okay بيسويها، بشرد بشرد بشرد، ايه بشرد. يا مشكلة يا اخي ما عندي health، فما اقدر اسمه ذاك يا اخي اجازف. Okay بيسويها او ما يسويها، مشكلة كذاك ما بنخلص يا اخوان، ما بنخلص، بنطول كذا والله، بنطول كذا يا اخ. ليش ما ضربه؟ ليش ما ضربه؟ لانك انت شردت ترى. Okay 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 يا اخي ما اعرف يا اخي، يا اخوان مع يا اخوان ما باقي الا شيء، يا اخوان ما باقي الا شيء، ما باقي الا شيء ترى، باقي الا شويه بس. وانا health مالي ما باقي الا شيء بعد، و health مالي قصدي ما باقي الا شيء يا اخوان. نقدر نقتله، نقدر، اتوقع نقدر، ما متاكد ولكن بحاول، بحاول يا اخوان، بحاول ف يحتاج لي تركيز يا اخوان، يحتاج لي تركيز. بيطلع لي اشواك، بيطلع لي اشواك. الرجاء لا تفاجئني، خليك كذاك، خليك كذاك. لا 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 يا زبالة لا. ايوه okay okay، سوي هذه الحركة، سوي هذه الحركة. لا تفاجئ، لا تفاجئني، ايوه لا تفاجئني شيمة. Okay بيجيني، بيجيني يا اخوان. Okay بيرجع مرة ثانية، بيجيني بيجيني. Okay كذا، okay بيسويها. Okay okay. كنت بضربه ضربتين ما صار يا اخي، انا ميت. اوه يا اخوان انا كنت محظوظ. ثلاث ضربات، ثلاث ضربات يا اخوان. مشكلة يا اخي. بيضربني. اوه كنت محظوظ. صار اسمه سريع يا اخوان، صار سريع هذا، صار سريع، صار سريع يا اخوان. Come on come on come on، اقدر اقتلك، اقدر اقتلك. سويها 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 سويها. Okay تعال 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 تعال. اوه بيجيب الاشواك، بيجيب الاشواك يا اخوان، بيجيب الاشواك. ايوه يا اخوان ما باقي الا شيء، باقي الا شويه. و health مالي انا ما واجد يا اخي. ضربه منه ياخذ 40% من طاقتي. Okay okay تعال تعال تعال. Okay سويها سويها. Okay سواها سواها يا اخوان سواها. Okay ابلي، كنت محظوظ يا ساتر، ما اعرف كيف ما ضربني يا اخوان، كنت محظوظ يا اخوان، كنت محظوظ. ايوه ضربني، ضربني يا زبالة، ضربني. شوف health مالي كيف. انا رايح ملح يا اخوان، انا ميت، انا ميت يا اخوان، ما بقى لي شيء. Come on please please، come on come on come on come on come on. ارجوك ارجوك لا تقتلني، ارجوك ارجوك لا تقتلني. Come on سويها سويها سويها. ايه سويها سويها سويها. okay سواها سواها يا اخوان، سواها سواها. ابلع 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 ابلع. ايوه نام حبيبي نام، انسدح. اجيب لك لحظه، اجيب لك برنوس. يا اخوان واخيرا يا شباب، واخيرا. هذا ويش اللي طايح هنا؟ شله اخوي شله. هذا جلمس، هذا حل اسمه، هذا الروح يا اخوان. واخيرا we did it. قلت لكم يا اخواننا اليوم راح نقتل هذا الزباله. قلت لكم ان انا اليوم لازم اقتل هذا الزباله، وقتلناه يا اخوان. من محاولة ثانية يا اخوي قتلته، من محاولة ثانية. yes انا ما صح اني ما صورت هاك المقطع لانه فهمتوا يعني ما ايش فايدة اصور من اول جديد، ولكن من محاولة ثانية قتلناه يا اخوان. so yes استاهل like يا اخوان، استاهل like و share واشتراك. ف yes كان معكم عادل من قناة في Gaming، ملتقانا في فيديو القادم. سلام.